السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا لا فيديو. ان شاء الله غادي نشوفوا شنو هي ستيغماتيزم. غنشوفوا ستيغماتيزم ريغوروز، ستيغماتيزم ابروشي، لي دو تيب ديال ستيغماتيزم. غنشوفوا لي كونديسيون دو غوس او غنشوفوا لي ريلاسيون دو كونجيغاسيون دان ديوبتر بلون. دونك لي زابليكاسيون اللي غنديرو هما لي زابليكاسيون في ديوبتر بلون. هاد لي بارتي اللي غنهضر عليهم في هاد لا فيديو مهمين بزاف. علاش؟ حيت كيكون عندنا كوم دي كيسيون دو كور في لي زيكزامان. دونك على بركة الله غنبداو بالستيغماتيزم ريغورو. شنو كتعني ستيغماتيزم ريغورو؟ كتقول لنا ستيغماتيزم ريغورو تو لي رايون ايزي دان بوين اوبجي ا سو كوب لاكس اوبتيك اون ميم بوين ا بريم ابلي ايماج. غنشرحوا شناهي. دونك عندنا واحد بوين اوبجي اللي هي ا، هاد ا هو واحد لوبجي بوين كيترافيرسي لينا واحد السيستيم اللي غنسميوه السيستيم اوبتيك. دونك عندنا واحد السيستيم اوبتيك. شنو هو السيستيم اوبتيك؟ السيستيم اوبتيك هو واحد الميليو هوموجين ترونسبارون d'indice de réfraction n. دونك يقدروا يكون عندنا بليزيور ميليو هنايا. دونك عندنا ان اوبجي كيطلق دي غايون. هاد لي غايون كلهم اللي غيجيو من هاد لوبجي، هاد لي غايون اللي غادي يطلق لينا هاد لوبجي كاينين بليزيور غايون كاملين. دونك ها هو مثلا هادو لي غايون انسيدون. دونك لي غايون انسيدون كيتجمعوا لينا في واحد البوان كونفيرج، في واحد البوان اللي غنسميوها ابري. دونك كاع لي غايون كيتجمعوا لينا في اش؟ في بوان. يعني سيغماتيزم ريغورو هي ليماج ديال واحد بوان، هي بوان. دونك كاع لي غايون تيتلاقاو لينا في بوان وحده. تو لي غايون يزيد دان بوان ا كوب اش لاكس اوبتيك في واحد البوان اللي هي ا بريم اللي هي ليماج. دونك هذه هي ستيغماتيزم ريغورو. خصكم تحفظوا هذه وتحفظ لينا هذا الشيما باش الا سولوك عليها في شي كيسيون تكون هادو هما ليماج ديال واحد بوان اكزاكتومون هي واحد البوان. فين كاين واحد ليكزامبل معروف ديال ستيغماتيزم ريغورو. اكزامبل هي اش؟ هي لي ميغوار بلون. عقلوا على هادي. في لي ميغوار بلون عندنا واحد ستيغماتيزم اللي كتكون عندنا ستيغماتيزم ريغورو. يعني الا كانت عندي واحد الميغوار واختارينا واحد بوين ا اوتوماتيكمون ليماج ديالها غتكون واحد بوين ا بريم. كيلكو سوا لي غايون اللي غادي يكونوا عندنا، كيلكو سوا لي غايون كاملين اللي غناخدو غيتجمعوا لينا في اش؟ في بوان وحده اللي هي ليماج. دونك الا طلبوا منك في شي كيسيون اكزامبل ديال شي سيستيم اوبتيك اللي عنده ستيغماتيزم ريغورو غنقولوا لهم انه راه هو الميغوار بلون. باغ كونطخ كاينه واحد النوع ثاني ديال لي ستيغماتيزم هي ستيغماتيزم ابروشي. لاحظوا معايا ابروشي يعني غير تقريبيه. دونك ستيغماتيزم ابروشي. شنو كنقصدوا بهذا الستيغماتيزم ابروشي؟ كيكون عندنا واحد سيستيم اوبتيك، عندنا واحد لوبجي، واحد البوين ا هي البوين اوبجي، عندنا واحد سيستيم اوبتيك. من هاد لي غايون اللي غيترافيرسيو لينا هذاك السيستيم اوبتيك ما تيتقاطعوش لينا في نقطه. دونك ماشي كاع لي غايون اللي غيترافيرسيو لينا هذا، ماشي كلهم. بحال مثلا هذا غيكوب فاش؟ غيقطعوا في هذا البوين، وهذا مثلا حتى هو غيقطع في هذا البوين ياك. مي الا خدينا وحدين اخرين دوطخ غايون كبرنا لوفيرتور بحال مثلا هنايا، يقدروا هادو غيكوبي لينا في واحد البلاصه اللي بعيده عليها. دونك هنايا دونك لاحظوا معايا انهم ما قطعوش لينا لاكس اوبتيك في بوين وحده، قطعوها لينا في واحد لا زون. دونك ها هي البوين الاولى وها هي البوين. دونك هنا عندي واحد زون صغيره. دونك هذه ماشي ستيغماتيزم ريغورو وانما ستيغماتيزم اللي هي ابروشي. دونك امتى كنحصلوا على هاد ستيغماتيزم ابروشي؟ ملي تيكونوا عندنا واحد لي كونديسيون اللي كيتسموا لي كونديسيون دو غوس. دونك لي كونديسيون دو غوس اش كيقولوا لينا؟
دونك باش نقدروا نخدموا لي زيكزيرسيس وداكشي اللي جاي باش صغار هاد لا زون ونقدروا نخدموا بلي سيغماتيزم اللي غادي نحاولوا من الابروشي نديوها لعاد ريغورو. خصهم يتحققوا لينا لي كونديسيون. عقلوا على هادو تما يسولونا فيهم دي كيسيون دو كور. باش يتحققوا لي كونديسيون دو غوس خاص لي زوبجي خاصهم يكونوا عندنا اوبجي بلان. لي زوبجي يكونوا بلان و بيربونديكولير à l'axe optique. يعني خصهم يكونوا متعامدين على لاكس اوبتيك ويكونوا بلون مسطحين. دونك لي زونغل اللي غنخدموا بهم هاد لي زونغل انسيدونس و لي زونغل ريفراكتي خاص يكونوا عندنا لي فيبل اونغ ولا لي زونغل خصهم يكونوا اش فيبل. ونفس القضيه عاوتاني و فيبل اوفرتور دي فيبل اوفرتور. دونك هاد لي زوفرتور غيكونوا صغار. Donc, stigmatisme rigoureux, stigmatisme approché et les conditions de Gauss. عقلوا على les conditions de Gauss, les angles qui sont صغار, les ouvertures qui sont صغار et les objets qui sont plans perpendiculaires à l'axe optique. Donc, غادي ندوزو نابليكيو هادشي اللي شفناه ديال الكور ديالنا غنابليكيو في واحد ديوبتر اللي غيكون عندنا ديوبتر بلون. دونك شنو هو واحد ديوبتر؟ نعطيو لا ديفينيسيون. دونك رسم لكم واحد ديوبتر مثلا عندنا ها هو واحد ديوبتر. هذا هو ديوبتر. دونك ديوبتر هو واحد لانترفاس. ديوبتر هو واحد لانترفاس اللي هي كي سيبار دو ميليو d'indices de réfraction différents. دونك هنا كتكون عندنا واحد الميليو غنسميو هاد لانديس ان ا. هنا غتكون عندنا ان 2. دونك هذا نقدروا نتراسيو هنايا لاكس اوبتيك. دونك نقدروا ناخذو بحال هكا. هذا هو لاكس اوبتيك ديالنا. لاكس اوبتيك. دونك هذا هو الديوبتر ديالنا. كيفاش داير هاد الديوبتر؟ راه واحد الديوبتر اللي ديوبتر بلان. دونك الا شفنا دابا غندوزو لابارتي بحال نحاولوا نجبدوا لي غولاسيون دو كونجيغيزون ونطبقوا لهم. دونك غناخذوا واحد لوبجي ا وغنشوفوا واش عنده ستيغماتيزم. هاد الديوبتر واش عنده ستيغماتيزم ريغورو ولا ابروشي. دونك ناخذوا واحد البوين مثلا غناخذوا واحد البوين ا. دونك هذيك البوين ا ها هي واحد البوين اوبجي. دونك اوتوماتيكمون هذيك البوين ا غادي تطلق لينا دي غايون. دونك لي غايون انسيدون اللي غيجيو هنايا غيوصل هذا الغايون مثلا هذا الغايون انسيدون. دونك على حساب هذا لا نورمال. الا بغينا نعرفوا لونغل انسيدونس دونك غنديروا لا نورمال. لا نورمال هو البيربونديكولير على اش؟ على الديوبتر. دونك هاد لونغل هادي هي لونغل انسيدونس اي. دونك هذا الغايون اللي هو الغايون انسيدونس. دونك اشنو غادي يوقع لهذا هاد الغايون ملي غيوصل هنا؟ غتوقع ليه واحد لا ريفراكسيون. دونك غادي تبدل لا ديريكسيون ديالو غتوقع ليه ديفياسيون. دونك كان هنا على حساب لي زانديس واش ان ا ولا ان 2. حنا غنشوفوا هاد لو كا امتى كيكون ان ا وامتى كيكون ان 2 اكبر من الاخر. دونك غنشوفوا بحال هكا هذا هو الغايون العادي. دونك الا سيبوزينا مثلا ان لونغل كبرات دونك غتوقع ليه ديفياسيون. لونغل غادي تكبر. دونك هادي وهذا هو الغايون ريفراكتي. دونك لونغل اللي غادي يدير مع لا نورمال هي اش؟ هي لونغل اي بريم. دونك هنا هاد البوين هادي نسميو السومي اس وهاد البوين هادي مثلا نسميوها اش مثلا. دونك شوفوا معايا انه عندنا في هاد لو كا اللي عندي دابا هاد الغايون انسيدون مشى عطاني الغايون فينال. وغايون اللي غادي مثلا اللي اختارينا واحد الغايون اللي غادي يمشي مع بيربونديكولير على داك الديوبتر. يعني لونغل انسيدونس ديالو زيرو ما غيوقع ليه حتى ديفياسيون حيت غادي مع لا نورمال. دونك لونغل ديالو ما غيوقع ليه حتى ديفياسيون. دونك هاد لي دو بوين فين غادي يتجمعوا لينا هادو ديفيرج. دونك غادي البرولونجمون ديالهم غيتلاقاو لينا في هاد البوين. هاد البوين هادي شنو كنسميو هاد البوين؟ هاد البوين هي ا بريم. ا بريم هي ليماج ديالاش دو ا بارابور ا هاد الديوبتر اللي عندنا.
دونك ليماج ديال ا بارابور ا دي اوبتر هي ا بريم. علاش؟ حيت هي لانترسيكسيون ديال لي دو رايون ريفراكتي. دونك شوفوا معايا هنايا شنو غنقدروا نديروا. واحد الحاجه، هاد لونغل هذا وهاد لي دو دغوات راه كيفاش دايرين دي دغوات لي باراليل. دونك الا بغينا طونجونت خذوا معايا مثلا طونجونت ديال لونغل اي. دونك طونجونت ديال لونغل اي. دونك هاد لونغل هادي راه اوتوماتيكمون هذا راه بيربونديكولار على هذا. دونك اي راه نقدر نعتبرها هي هادي. هما هاد لي دو دغوات راهم متوازيين وهذا كيقطعهم. دونك هادي راه هي لونغل اي. دونك طونجونت دو اي شناهي؟ هي اش؟ هي اس اش سور اش سور اس ا. دونك هذا الاولانيه. سو كي امبليك انه اش هاد اس اش ما عنديش لاوتور ما عنديش. دونك ها هي نكسبريمي اس اش اش كتساوي. دونك اس اش كتساوي لينا طونجونت دو اي ملتيبلي بار اس ا. دو ميم اش غنمشيو نديرو؟ غنشوفو دابا بار اي بريم. دونك هاد لونغل هادي اللي عندنا هنايا هادي اي بريم. دونك راه اوتوماتيكمون هادي كامله هي اي بريم ياك، بما انه هذا هو الدغوات ديال اي بريم. دونك هادو راهم متوازيين. دونك هاد لونغل هادي حتى هي اي بريم. دونك زاويتان متبادلتان داخليا. دونك اشنو غادي نلقاو عاوتاني؟ دونك غادي نلقاو عاوتاني بانه طونجونت دو اي غادي نلقاو عاوتاني انه طونجونت عفوا دو اي بريم اش كتساوي؟ طونجونت دو اي بريم هي اس اش sur H S A prime. Donc ce qui implique أنه SH سي كتساوي SA prime fois H fois tangente de I prime. Donc لاحظ أنه لقينا deux expressions ديال HH. Donc هذه نقدر نسميها ال1 وهذه نسميها 2. دونك 1 ايكال ا 2 شنو غادا تعطينا؟ غتعطينا انه طونجونت دو اي فوا اس ا كتساوي لينا اس ا بريم فوا طونجونت دو اي بريم. نقدر نكتبها بواحد ليكسبرسيون اخرى اللي اكثر هذا، لانه كيفاش غادي نلقاوها مثلا نكتبوها على شكل انه اس ا بريم يعني ليماج اس ا بريم كتساوي اش كتساوي لنا؟ اس ا بريم كتساوي اس ا فوا اش فوا طونجونت دو اي سور طونجونت دو اي بريم. دونك غادي نجيبوها هنايا. دونك حنا لقينا لا غولاسيون اونتر اش اونتر ليماج et l'objet. لاحظوا انه لا بوزيسيون دو ليماج راه ديبون دو لونغل اي ياك. دونك هاد الرابور هذا اللي فارينا اي لورسكو اي فاريابل الى فاريات اي اوتوماتيكمون غادي تبدل لنا لا بوزيسيون ديال ا بريم. يعني الا بدلنا داك الغايون الاولاني هاد لونغل هادي تبدلات اوتوماتيكمون اش راه اس ا بريم راه اون فونكسيون دو اي. دونك الا بدلنا لونغل شنو كيوقع؟ كتبدل لينا. لاحظوا في الكور ديالنا قلنا باش تكون عندنا ستيغماتيزم ريغورو خاص واخا نبدلو لي زونغل كاع لي غايون يتجمعوا في بوان وحده. هنا اشنو عندنا؟ عندنا انه كاع لي بوان اش لي غايون اللي عندنا كيتعلقوا بهاد لونغل لي زونغل اي. يعني الا بدلنا اي غتبدل لا بوزيسيون دو ا بريم. دونك راه ما عندناش ستيغماتيزم. كيفاش هادي ما عندناش ستيغماتيزم اللي هي كيفاش دايره اللي هي ريغورو ياك ولا لا؟ دونك اي راه كيفاش دايره كتبوها لهم اي فاريي اون فونكسيون ياك ولا لا؟ اون فونكسيون ديالاش اولا عفوا ا بريم. هاد لا بوزيسيون ا بريم فاريي اون فونكسيون دو لونغل اي. دونك راه ان ليا با اش دونك ان ليا با دو ستيغماتيزم. دونك راه ما عندناش ستيغماتيزم ريغورو.
متفقين؟ دونك هاد لا فورميل عقلوا عليها، هي اللي غادي نكملوا بها لو كور ديالنا. دونك الا مشينا امتى غتكون خذوا معايا واحد لي زيكزامبل، امتى غتكون عندنا اولا غير دي رومارك دي كا بارتيكوليير. لاحظوا معايا الا كانت ا اس ا ايكال زيرو، الا كانت اس ا ايكال زيرو، اس ا بريم غتبقى زيرو كيل كو سوا لونغل اي، كيل كو سوا لونغل اي. راه لورسكو ا الا كانت ا كونفوندي مع اس، يعني لوبجي ا appartient à surface ديالاش ا كينتمي للسيرفاس دو ديوبتر. الا كاين في السيرفاس ديال الديوبتر يعني ان المسافه اس ا بريم حتى هي ايكالا زيرو، اس ا ايكالا زيرو و اس ا بريم ايكالا زيرو. دونك اوتوماتيكمون في هاد لو كا غتكون عندنا ستيغماتيزم، اش ريغورو. علاش؟ حيت كلهم كيلكو سوا لي غايون هادو اللي غيكونوا غتبقى نفس الفالور اللي هي زيرو، ياك؟ هذه الاولى. ثاني حاجه انه الا كان عندنا ا طونفير لانفيني، يعني واحد لوبجي ا فاش في لانفيني. الا كان عندنا لوبجي في لانفيني اوتوماتيكمون اس ا بريم كيلكو سوا لاش لي غايون انسيدون كلهم، اي غايون هنا غتعطيك اش حتى هي غتمشي لينا لانفيني. دونك لي دو كا اللي غادي تكون فيهم ستيغماتيزم ريغورو هي انه هاد البوان اس ا طونفير زيرو، اولا يعني هذاك لوبجي ا هايا كاين هنايا في السيرفاس ديال الديوبتر، اولا غيكون عندنا اش، اولا غيكون عند هذاك لوبجي ا لانفيني، يعني كاع لي غايون غيجيو باراليل وغيخرجوا باراليل. دونك هادو غير دي رومارك. دونك شوفوا معايا الى ابليكينا دابا غنشدوا هاد لا غولاسيون اللي وصلنا ليها، هاد لا غولاسيون وغنطبقوا عليها لي كونديسيون دو غوس. دونك غادي نخدموا فين؟ دون لي كونديسيون دو غوس. دونك دون لي كونديسيون دو غوس اش كيقول لنا لي كونديسيون دو غوس؟ يعني غيكونوا عندنا دي فيبل اونغل، يعني لي زونغل يعني غيكونوا عندنا فيبل اونغل، لي زونغل غيكونوا صغار. الا لي زونغل كانوا صغار اشنو كنعرفوا حنا بعدا؟ انه اس ا ما تنساوش انه كاينه ديجا واحد لا غولاسيون عندنا، هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون او لا الغولاسيون دو كونجيغيزون، هي هذه اللي ديمونطرينا عليها انه عندي واحد لي لوا دو ديكارت اللي كتقول لي ان 1 فوا سينيس دو اي 1 كتساوي ان 2 دوزيام لوا دو ديكارت اي 2، ياك ولا لا؟ شنو هي هذه؟ غتعطيني واحد النتيجه انه هاد الغابور سينيس على هذا راه كيبقى كونستونت. دونك سو كي امبليك ان سينيس دو اي 2 سور سينيس دو اي 1 نقدر اللي هي ان 1 اي 2 على هذا اللي هي ان 1 على ان 2. دونك هنا في لو كا ديالنا سمينا هذه لونغل انسيدونس الاولى هي اي 1، ياك؟ وهذه اي بريم هي اي 2. دونك الا كتبناها بلوتر فاصون شنو غتعطينا؟ غتعطينا انه سينيس دو اي سور سينيس اي، هاد 2 هي البريم والان هي. دونك ان هذه شنو غنسميوها؟ ان ا هي ان 1 عاديه على ان بريم، اولا نخليوها وهذه نسميوها اي 1 و اي 2 غير دي نوطاسيون. دونك ها هي عندنا. دونك في لا غولاسيون دو كونجيغيزون اللي عندي الا خدينا هاد لا غولاسيون دو كونجيغيزون اللي هي اس ا بريم كتساوي اس ا فوا شنو هي الطونجونت؟ هي سينيس على كوسينيس، ياك؟ هي سينيس على كوسينيس وهذه سينيس على كوسينيس. دونك شنو غيولي عندنا؟ هي سينيس دو اي سور كوسينيس دو اي سينيس دو اي بريم سور لا كوسينيس ديالاش دو اي بريم. دونك لاحظوا معايا عندي سينيس دو اي على سينيس دو اي بريم، راه نقدر نغومبلاسيهم. شنو هي اي على اي بريم؟ اي على اي بريم هي ان بريم على اي، دونك هي ان بريم على ان فوا هادو هما لي سينيس، يعني درنا كومبينيزون بين لي دو. شنو غيبقى لي هنايا؟ غتبقى لينا كوسينيس دو اش دو اي سور كوسينيس دو اي بريم. دونك هاد لا غولاسيون اللي وصلنا لها راه مهمه بزاف افيك
لي كونديسيون دو غوس لي فابل اونغل. دونك شنو عندي اي و اي بريم راهم اش دي زونغل اللي كيفاش دايرين دي زونغل اللي صغار بزاف. دونك راه بحال كوسينيس ديال واحد لونغل الا كانت عندي واحد طيطه بريسك طونفير زيرو، سو كي امبليك ان لا كوسينيس دو طيطه راه بريسك ايغالا 1. يعني الكوسينيس ديال لو كوسينيس ديال اي غيكون هو 1 والكوسينيس ديال اي بريم هو. لاحظ انني خدمت لي كونديسيون دو غوس. دونك شنو غيولي عندي؟ غتولي عندي اس ا بريم ايغالا اس ا فوا لن ان بريم على اش على ان. دونك هذه هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون. سو كي امبليك نقدروا نديو ان مثلا هنايا هي ان اس ا بريم تساوي ان بريم اس ا. هذه لا غولاسيون دو كونجيغيزون. هذه لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديالاش ديال واحد ديوبتر بلون دون لي كونديسيون دو غوس. هذه لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديال واحد ديوبتر بلون دون لي كونديسيون دو غوس. لاحظوا معايا انه في هذه راه عندي واحد ستيغماتيزم قلنا ابروشي. دونك هنا غتولي عندي ليماج ديال واحد البوان راه اكزاكتومون هي واحد البوان. دونك هذه اللي غنخدموا بها في لي زيكزارسيس. يعني حنا كنخدموا ديما في لي كونديسيون دو غوس.